السلام عليكم. اليوم جيت نهضر شوية على لا سيتياسيون تاع كورونا فيروس اون جينيرال، ان شاء الله كاش ما تكون فايدة. بون بريميرمون نهضر على لا سيتياسيون انترناسيونال. انا شفنا لي بي اوروبيان، لي ستازوني، الكندا، كاين بزاف لي بي كي سون ديفلوبي، يعني ديفلوبي بزاف بارابور علينا، بصح راهو يطيح ليكونومي ديالهم ايتترا. Mais il faut pas avoir une fausse idée parce que, par exemple, une société كيما نايك تبيع سبابط راهي في العام تدخل 25 مليار دولار، هاي كيما الدولة تاعنا الجزائر يعني. و سي لا ميم شوز اون تونيزي ولا ماروك ولا enfin لي بي افريكان اون جينيرال. يعني سوسيتي واحدة تعادل تساوي بلاد افريكا. دونك هما عندهم الافات الالافات لي سوسيتي كيما هادو، دونك يفو با افوار اون فausse idée. مي ماذا بيا نوصل الميساج بلي شاك واحد يتكل على روحو، صدير ماشي روح يدير تروك هكا ولا صدير. باغ اكزومبل كيما لا ماشين هذه، راهم كاين بزاف بلدان يقولك ما عندنا اون كريز ما نقدرش نشروها. برومييرمون غالية، و دوزيامون سي انتردي يبيعوها. صدير كاين بزاف لي بي قالك لا نحتاجوها حنا، من بعد كاين دي بي يقول لك لا اون فا يوتيليزي سيت اوكازيون باش نديرو ما باليش امبرسيون. باسكو شو علاش نشوف الماشين هذه يعني في كوا en رياليتي تطبع الهواء وتخرجوا من لي بومون. بون فيها دي ديتيكتور ايتترا باش يعرفوا الباتمون دو كور. بصح واش دير لا فونكسيون تاعها؟ لا فونكسيون تاعها برينسيبال سي كو تدخل الهواء تخرجو، هذا ما كان. الوغ كو اسكو نقدروا نديرو ماشين كيما هي؟ Je pense oui, bien sûr, il y en a d'autres, c'est pas un problème. Bon, on n'essaie pas d'avoir la machine la plus précise au monde. Mais c'est un travail de mécanique. كاين sac تاع الهواء فيه فالف الداخل باش ما يرجعش الهواء. بعد طبع الهواء الداخل خلي بومون. évidemment il faut pas يكون plus qu'il faut. donc ميكانيزم كيما هذه يقدر يدير لنا لافير. سي بون صدير ماشي الكتيبة غير بالقبالية ولا لونجلي، غادي ما رجعتهاش بالعربية. سمحوا لي برك، ما موديفيتش ونسيت. اذا حبيتو موديفيها نقدر نعاود نطلع لا فيديو ولا سينو تروح هكا برك. على كل حال، هذا فيها موتور اللي يطبع داخل صدير الانتيريور باش يخرج الهواء، يعاود يفتحها. وفيه ان ديتيكتور صغير يعني كاشف، يشوف لا بريسيون، اذا بلوس كي لونفو ينقص لا فيتاس، الا موان كي لونفو يزيد لا فيتاس، يزيد لا فورس تاع الموتور. بون غروسو مودو هذا واش فيها. بون كاين بزاف بعثولي قالوا لي كيفاش نديرو لا ماشين هذه، وبعثت لهم دي شيما ايتترا، بعثت لهم ميم الموديل 3 دي. مي الفو كي ديرو في بالكم ماشي ليست تاع حوايج لازم هذيك هي، ماشي اوبليجي لازم الموتور هذا بالذات. نيمبورت كال حاجة تلقاها قدامك تقدر تخدم بها، il faut s'adapter، il faut être flexible. ماشي كيما نقولو حنا لازم غير الميكرو كونترولور هذا ولا ما نخدمش. باسكو باغ اكزومبل تدي الليكتور سي دي تاع لي ميكرو قدام هذوك وتفتحو وتنحي الموتور الداخل، ولا كيما راه يخرج ويدخل، تكوانسيه بان تروك هكا تاع الحطب ولا مع الساك هذا اللي يدخل الهواء، ودير له ان بتي بروغرام في البيسي ولا باش كي يبعث له سينيال يخرج ولا يدخل. بون نحكيو شويه على لي زوبيطو ولا بيروقراسي تيترا. اسكو الفوك واحد يروح لوبيطال باش اذا عنده تمبيراتور ولا ما باش يدير التيست تاع الكورونا؟ بون البروميي بروبليم سي كو لي زوبيطو راهم معمرين غاشي، بالك ماشي مريض كي تروح لوبيطال هذاك وانت مرض. ودوزيامون كاع نعرفو لا بيروقراسي تاع لوبيطال، وماشي غير في لافريكا، في البلدان كاملين لازم تروح لهنا تروح ليه. بون خلينا من ليرجونس سي اوتر شوز، و لي بي ديفلوبي عندهم بلوس دو مويان ايتترا، هذيك سي اوتر شوز ما نحكيوش على هذه. مي كي تروح نورمال باش دير ان تيست، فوت عند الطبيب يعطيك هذيك ولي هكا.
نشوفو واش دايرو باغ اكزومبل البيي زازاتيك. ما يجيش لوبيطال كاين فيرميي ولا طبيب على الطريق فاتح ان بتي بافيون هكا، ويدير لك ان بريليفمون بالكوطون تيج، يحطو داخل الساشي بالاسم تاعك، يبعثو للاب 24 اور بلو طار يوصلك ريزولطا بار اس ام اس. تسمى موبيليس ولا جيزي ولا تبعث لك ريزولطا. دوكا شكون نقدرو. بون ماشي الميتي ديالي لا ميديسين ولا لا بيولوجي ولا، مي جو بونس كو سي براتيك. شغل شفت ليكسبيريونس تاع لازي وبارطاجيها معاكم. سينو سي با الميتي ديالي، والله اعلم. مي سادير جو لونس ان ابل اذا كان يقدروا يديروها في لوبيتال، البريليفمون يسهلوها على الشعب. سادير ليو كو الشعب هو اللي يروح لوبيتال، هما يفوتوا باغ اكزومبل على لي كارتي بوبولير. اونفا نحكي شويه على الايديولوجي تاعنا. كي تقول له باغ اكزومبل ريح في الدار ما تخرج، هاي باين باسكو شغل الطريق صحيحه راهي باينه، والطريق اللي فيها ريسك راهي باينه. مي حنا نخشنوا راسنا يقول لك لا لا نخرج ما نقدرش نريح في الدار دو سيمان ولا شهر ولا ديغوتيت وش سي با انا. il faut être responsable. C'est pas un combat تاع لي زوبيطو ولا لي زيفيرمي والطباء ولا تاع الدولة. سي الكومبا تاع لو بابل كومبلي. اذا ما كانش البابل كومبلي يعاون باش يقدر، رانا خاسرين الكومبا دافونس. باسكو الفو با تستنى يلقاو له دواء، مازال ما لقاولوش دواء. لاشي ما كومباتاتوش بالدواء ولا بفاكسان. ils l'ont combattu par la discipline, la discipline, le respect à la hiérarchie, etc. Donc, je pense qu'ils font dire la même chose ونتعلموا عليهم. وإذا par exemple ريح في الدار هو المشكل يا سيدي. C'est-à-dire éviter le contact ou il faut prendre les choses au sérieux. Sinon واش نقدروا نديرو؟ il faut utiliser كاع les outils اللي عندنا. اسكو نقدروا نديرو une application par exemple باش كيما دايرت لا كوري دو سود، شاك واحد يبارطاجي وين راح، وين شرا الخضرة، وين شرا الماء، وين شرا هذيك اسكو راح جاب كيس تاع السميد، وين جابو. وعندنا لا تكنولوجي تاع جي بي اس تمشي. سي جوست كي تلحق لتماك تكليكي على ان بوطون، تقول لهم فوالا واش درت هنا، كنت هنا. تعاود تدخل للدار، راني في الدار وراهي الطريق اللي مشيت فيها. من بعد السيستم شغل راه روجيستري لي زانفورماسيون ديالك، وين رحت وين رحت. اذا بعد الشهر راك مرضت، يتحط في السيستم في لاكارت بلي كاين السيد هذا، كان واحد بلا ما يسميك راهو في جاز البلاصه هذه. والناس كاع اللي فاتوا البلاصه هذه تجيهم من اليرت في الاس ام اس، قال عندك ريسك بلي راك مريض، عزل روحك. مام على خاوتك اتسيتيرا في الدار، عزل روحك. هكا شغل كاين دي شونس باش يليميتيو شويه العدوى هذيك باش تروح من الانسان للانسان. واسكو عندنا لا كومبيتونس نديرو اوتون دو اونفان سو جور تاع لي زابليكاسيون؟ بيان سور كو عندنا. واش تحتاج سيرفور كاين في الجزائر، وتحتاج كالكو زانفورماتيسيان دي بروغرامور اتسيتيرا. بون كيما قلت سي كومبا تاع الشعب، وشاك واحد يقدر يدير واش يدير، سيدير الميتي ديالو. ما نقولش انا الطبيب كيفاش لازم يخدم خدمته، والطبيب ما يقولش ما بالش البوليتيسيان كيفاش يروح يهضر مع الشعب، والبوليتيسيان ما يقولش الانجينيور كيفاش يخدم الخدمه ديالو. بون هذا سي كومبا تاع الشعب كومبلي، وشاك واحد يدير واش يقدر. بون سمحوا لي على لا كاليتي دو سون راهي شويه بيبري برك. والسلام عليكم. اللي عنده كيستيون ولا يخليها في لي كومونتير. السلام عليكم.